هذا الانسان كاري والارض جالسة هنا، والله المستعان، لا حول ولا قوة الا بالله. يعني كاينش فين نبات، غادي نمشي نقلب على السكن، اما غادي نشوف الانترنت ولا غنشوف الناس اللي كيقرقبوا السوارت هنا في الزنقة نمشي. رغم ان عندك ملك هنايا. عندي الملك وعندي الفلوس، عندي الحمد لله رزقي باش نبني وباش نستجب للطلبات ديال اليوم. انا جيت على والو، ما كاين حتى شي حاجة. كنمشي للارض ديالي كنلقاها عامرة بوشويكه، ما كاينش الحل. حنا بفلوسنا شرينا، يعني حتى واحد ما صدق علينا. طلبوا شي حاجة قانونية، راه عندنا وليداتنا خصنا نسكنوا، عندنا مصاريف دابا كتخسر في الكراء وبزاف ديال المصاريف كتخسر، ما عندناش تعويضات عليها، وكنتفاجئوا بزاف ديال كل شهر كيقولوا لنا شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور غيكون شي حل. ما كايناش. توصلنا 5 سنين وباقي الحل ما كاينش. مرة الشكايات دفعناهم من جميع الادارات العمومية وما كاينش شي حل. انا كمواطن عادي، شنو الحاجة اللي نقدر نعرف اكثر من هكذا؟ شنو هي الحاجة اللي انني نقدر ندخل في التفاصيل ديالها اكثر من هكذا؟ donc حنا لجأنا لجميع الطرق باش اننا نمشيو. ما مشيناش شرينا في العشوائي، ما مشيناش شرينا في شي ارض اللي هي ماشي، ولكن الملك اللي هو صحيح، ارض محفظه، عندنا ال titre ديالنا وكل شيء. وعلاش ما عندناش الحق نبنيو؟ علاش؟ شنو هو المشكل؟ حنا ماشي مواطنين؟ عندنا الحق في السكن. كناشدوا المسؤولين انهم يستمعوا لنا وياخذوا المطالب ديالنا محمل الجد، وكناشدوا صاحب الجلاله انه ينصفنا ويضغط على هاد المسؤولين اللي ما باغيش ينوضوا يتحركوا. ولكن ما كاين حتى شي مسؤول اللي يقدر انه يجلس معنا وانه يعني ينصفنا وانه يسمع المطالب ديالنا وياخذها بمحمل الجد. كيفاش انه واحد الانسان promoteur، يعني باش بدا كيبني هنا، تجزئ، بدا كيجزأ، هبط ال matériel ديالو، طلق الطرقان وطلق الويدان والمسائل كاملة وما عندوش الترخيص باش انه يبني؟ كيفاش انا شاري ارض محفظة و notaire، مشيت يعني موثق محلف باش انني يعني نشري ارض، في الاخر يقول لك القانون لا يحمي المغفلين؟ الملك كيوصي على الناس ديال الجاليه، وهاد الناس هادو ما كيديروا العكس، ما كيتهلاوش فينا، ما كيستجبوش للطلبات ديالنا. هاد البنيته هادي وهذاك الوليد، بنت ديال عام ونص والوليد ديال 3 سنين، شنو ذنبهم؟ غادي ياخذوا واحد الصورة خايبة على البلاد، على المغرب. المرة الجاية ملي غنقول لهم يلا وليدات تمشيو معايا المغرب، نقول لي بابا راه دازت علينا المرة الاولى والثانية والثالثه، سير اخويا الله يهنيك انت المغرب، حنا صيفطنا شي بلاصة اخرى، حنا ما غنمشيوش. وغادي تربى في راسهم هاد الفكرة هادي. وانا كندير العكس، كنحاول نعطيهم واحد الصورة زوينة على البلاد ديالهم وعلى المغرب. ولكن ملي كنجيو للمغرب كنلقاو واقع اخر، كنتصدم لا انا ولا هما. دابا حنايا مكرفسين. ها انت ها دخلنا اليوم من المطار للزناقي، من المطار للزناقي، ما كاين حتى شي حاجه، ما كاينش الحلول. هادشي راه عيب وعار، ماشي هادشي اللي كيوصي به جلاله الملك نصره الله. انا كنطلب من هاد الناس هادو الله يجازيهم بخير والله يهديهم، يديروا معنا شي حل.